Bonjour tout le monde et bienvenue à la nouvelle vidéo غادي ندير اليوم في لاشين. عرفت صافي تري لونطون ما درت حتى شي حاجه غبرت عليكم هكا ما كاين حتى شي ريزون بارتيكولير علاش شحال هادي ما بوبليت دي فيديو غير العكاز الوقت وصافي دونك جات مع رمضان مع الكونجي تو دونك صافي نسيت السوجي حيدتو من راسي بغيت اليوم جيت لكم بواحد ليدي جديده وقلت غادي ندير شي ايدي كي اون رابور مع لا رونتري سكولير غادي ندير اون اورغانيزاسيون ديال لو بيرو دونك دي بيتيت ايدي باش يسهلوا لا رونتري سكولير ماشي يسهلوا لا رونتري سكولير دي بيتيت ايدي باش تورغانيزي لو بيرو باش ما يبقاش يترون بزاف باش يبقاو لي طاش اللي خصكم ديروا باينين دونك سو سون توجور دي ايدي دي اي واي اللي نقدروا نديروهم باي حاجه عندنا في الدار هذا الفيديو اللي جبت لكم هاد الشارتي باسكو جاتني ثقيله بزاف دو غندير لكم هنا 3 ايدي في اون اوتر فيديو غندير لكم 3 اوتر ايدي دونك سي هادشي vous intéresse continuez à regarder. Donc, أول présentation غادي ندير لكم اليوم هما دي lettres que vous allez écrire في الوورد عاديين تكتبوا شنو ما بغيتو votre prénom انا جاي écrit create نبيكم تكتبوا دريم ولا شنو ما بغيتو كاين بزاف لي زيدي vous allez imprimer وتلونهم باش ما بغيتو vous pouvez même ديروا لا كولورياج ديالهم في وورد نيشان عاد تامبريميهم انا هنا باسكو جو تروف دو بليزير كيعجبني داكشي اللي التفتح الفني والتخربيق دونك جيم بيان كولوريي درتهم هكا و جلي كوبي في لو سيزو و ابري درت واحد لي بيتيت ديكوراسيون باش نديرهم حداهم بدي بابيون دونك سو سون دي بابيون اللي حتى هما جبتهم من دي زيماج سور جوجل كو جي امبريمي اي كو جي كوبي باش كيعطيو واحد لو بيتي ديكور كي جولي à côté du mot que j'ai écrit. Donc après le surtout normal sur le mur où ça fait tout joli surtout donc les papillons il a gardé tout les papillons ou là les fleurs les radis de la même façon les وريتكم ça fait très joli ça fait mignon pour la décoration. دونك هنايا بور لا دوزيام ايدي استعملت الغلاقه ديال واحد لا بواط كو جافي واحد لا بواط دو شوكولا اللي غادي نستعملها ان غيز دو تابلو دونك pour écrire des choses sur هاد لا بواط on a besoin de feutres qui sont normaux donc ماشي لي feutres اللي كيبقاو بزاف comme ça une fois نكتبوا داكشي اللي بغينا on pourra facilement les effacer الا بغينا نبدلوا la décoration ديالها donc on pourra les effacer شي حاجه ان بيبي دو لو ولا شي بابي ولا شي لانجيت ولا شي حاجه كيتمسحوا فاسيلمون باش نكتبوا فيهم لو بروغرام كون فو et qu'on va attacher aussi au mur. Vous auriez pu faire pareil en utilisant un cadre photo donc حتى بديك لي كادر ديال التصاور تحيدوا منهم التصاور ولا ديروا شي تصويره واحده اخرى مي تستعملوا الجاجه ديال الكادر هي اللي تكتبوا فيها دونك يا بوكو ديدي افير كيبقى مهم على حساب داكشي اللي عندكم. دونك بالنسبه ليدي الثالثه اللي هنايا يا با دو بلو فاسيل غادي تحتاجوا واحد لو بو نورمال في نابورت كيل كولور انا هنا جي بريفيري لو بلان وغادي ترسموا عليه ان سمايلي ولا كيلكو شوز كو فو فولي دي بيتيت ايطوال اون نوار حتى هما جوز بينين جو لي اسيي دونك هنا انا استعملت الايلاينر ديالي تو سامبلومون هذا شكل هذا الايلاينر ملي كديروا كيشد يمكن لكم تستعملوا دو بريفيرونس ان فوتر بيرمانون انا ما كانش عندي ملي كنت كنصور لا فيديو تسالى ليا واحد دونك لي فوتر بيرمانون ils sont impeccables surtout les canaux en couleur تزوقوا le pot شنو ما بغيتو تحطوا فيه ديك الساعه que vous voulez que ça soit des fleurs ou là des feutres. Donc voilà, la vidéo elle est terminée. J'espère تكون عجبتكم. Et إلا كنتو كتفرجوا عجبوكم les idées ديال la chaîne, abonnez-vous, ça me fait toujours plaisir que vous abonnez à ma chaîne ou likez la page Facebook et suivez-moi aussi sur Snapchat. Donc voilà, je vous fais plein de bisous et je vous dis à très bientôt, Inch'Allah.